السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على يعني أكبر خاسرين في البطولة الإفريقية للمحليين، هو المشرف المدرب تاعكم وهو جمال بالماضي، الذي لم يكن دعم، يعني وين لم يكن داعما لخصمه بوغرة، الذي مهما كانت النتيجة النهائية فهو بطل متوج. يعني ولا هذاك المكلف بالإعلام، أين كان ذاك المكلف بالإعلام؟ أين كان ذاك المكلف بالإعلام؟ ولا كلمة يعني في الاتحادية الجزائرية، والذي الاتحادية الجزائرية تنشر صور للناس اللي يتحكموا فيهم ولا ما فاهمين. على الأقل normalement تكون يعني إشادة كيما مزار يديروا ربحتوا جيبوتي، يعني كلي شغل ربحتوا البرازيل، ربحتوا جيبوتي كلي شغل ربحتوا البرازيل. normalement يعني هذا امر يعني واجب عليه باش يدير دعم. سبحان الله، الناس انت كيف انت تخلص من l'équipe nationale، تدي اشهارات، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك والله يجعل ال contrat. انت جيت في طول ال contrat تاعك، ما جيتش في، جيت في طول ال contrat، ديروا اشهار لل contrat برك، تبين باللي راك درت contrat وصاي، هذا مكان. يعني ما جيتش انت باش زعما جيت باش تعطي دعم، ولا كيما الزياني، شان زياني، شان يبدا، شان ناس كيفاش يعني يد في اليد. وهذو فريق لعبوا معاك، زياني لعب معاك، بوقرة لعب معاك، تعرفهم يعرفوك. ما هو هذه الاسباب اللي مخلي هذه الامور كيما هكا؟ بوقرة يعمل في صمت. عندنا واحد قال لك شاهد استقبال المدرب الوطني محبوب الجماهير. يا ودي لا، راك محبوب الجماهير. شوف shocking فاني كاع الناس دخل 40,000 هذيك ولا 60,000 دخلت في تو shocking، في تو shocking هذاك. فاش دخلت انتم؟ دخلوا في تو يشوفوا الحفل، ديك اللي ترقص، هذيك الشقراء، هذيك الشقراء، هذيك اللي ترقص هذيك. هذا ما كان الناس انت دخلت، دخلوا ها من بعد نشوف. سبحان الله، يجب تقصروا علينا حنايا ولا كيفاه؟ قال لك هذيك الشابة صباح فين عندها محبيها. بصح هذا المدرب، هذا المدرب تاعكم، هذا المشرف هذا، هذاك هو ما تهمو، هو ما يسمعش لهادو الناس اللي يقولوا له رانا معاك. كاع ماشي جايب عليكم. على بالك على من جايب؟ على وين خلاوه باللي الضغط دايما عايش تاع كوجا، هو كوجا داير على هاد الناس اللي راهم يقولوا له رانا معاك. هو عارفكم باللي نتوما دايرينو مظلة، عارفكم في الدورة الاولى طيحوا عليه. هو كوجا زعما داير عليكم الضغط، ما على بالوش به. ماشي في بيناتي يدير هاك، في بيناتي يدير هاك، واو ولا لا؟ مع مباراة ودية حنا شاهدنا في مباراة يعني أمام إسبانيا les penaltys، شاهدنا الركراكي وشاهدنا أنريكي normal عادي، شاهدنا حتى l'entraîneur تاع في les penaltys finale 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 الذهب محطوط قدامهم. شاهدنا ديشون، شاهدنا l'entraîneur تاع البرازيل تاع الأرجنتين normal عادي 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 عادي. بيناتي ما على بالكم جا داير عليكم انتوما اللي راكم دايرينو مظلة، هو فايق بكم دايرينو مظلة، غير نخليكم تتنابحوا برك، عليكم تتنابحوا. هذا ما كان هو يشوف ناس اللي راهي تنتقد فيه بلي تعرف البوله، يعرف خاطر يعرف ناس هذوك يعرفوا البوله. ما تجيش تقصر عليا دير لي اي، ما تجيش تقصر عليا deux ديرة trois وباين نسكت، ما غاديش نسكت انايا. انا deux ديرة trois وتعاودها لي يعني في match amical تحوس تطرد في حميش و deux عاودتها غير هي deux درتها trois. يا خويا انا ما غادي، لا ماشي كيما هكا، هادي ماشي خدمة هادي. تبغوا الصح نعطوكم الصح، نعطوكم الصح. راني مقود واحد التقويده غير ربي اللي راه داري بيها، انا ساكتين وصايب. هذا مكان وهادو غير جايين في الطريق رانا نهضرو. يعني تشوف نتايا entraîneur هو ماشي بيه هذوك اللي راهم يقولوا كلونا كلونا. يا ودي كلونا، راه عارفكم بلي نتوما مظلات، عارفكم بلي كلاب تتنابح بركة، عارفكم بلي الدور الاولى طيحوا عليه، شاهدناكم ونعرفكم. هو بروحو يعرفكم بلي الدور الاولى طيحوا عليه. فالدوره الاولى تعطوه، ما تقارعوش، خاطر علاه نتوما تخدموا قنوات، خاطر كذبتوا، عرفكم باللي كذابين، surtout هو عرفكم باللي نتوما تبيعوا الاوهام، كذابين، يحتاجكم mais تبغوا تكذبوا برك. هذا مكان يعرفكم باللي كذابين وصايك، هذا ما كانش قضية حاجة كبيرة، يعرفكم باللي كذابين برك، ناس تاع كذب، هذا مكان. على ذيك مخليكم، بصح هو يعني يشوف الناس اللي تعرف البوله، يشوف الناس اللي تعرف البوله، يعرفوا باللي ودي ما ينجمش يفوتها عليهم، يشوف الناس اللي مرحيين مليح في البوله، ماشي هضره. انايا انا مهول في حدوره بلا فرانات لا direction لا والو، نقول لك روح راك مليح، ما نقولكش راك مليح، نقول لك غادي تدخل في rocher. هذه هي وجدنا وين يعني بوقرة، رغم ذلك بوقرة يبقى مدرب، يعني مهما كانت النتائج يبقى مدرب، لان تشوف كيفاش بوقرة كيفاش لعب، يعني لعب طريقه يعني حسب الامكانيات اللي عنده، على بالك بلي حسب الامكانيات. هذو اللاعبين تعطيهم المدرب المشرف تاعكم يخسر مع ليبيا، كان غادي يخسر مع ليبيا هيا، ويحصل في المستوى ويحصل في les présidents ويحصل في التكوين ويحصل في كلش. على بالك بلي بوقرة راه قضب عملية انتحارية يخدم بها، على بالكم بها بومبا راه يمشي بها وصايب، على بالكم بها ولا ما على بالكمش؟ خاطر على بوقرة اللمسة تاعه خدمته خدمة تاعه هي اللي تبين. حنا هذا المشرف تاعكم ما عندوش خدمة، ما عندوش لمسه، والله ما يسعى لمسه، اقسم لكم بالله العلي العظيم ما عنده لمسه كاع. على هذيك نقول لكم الله يجعل يقعد في طول يبانوا لمسات في 2024، لمسات وخطاوي، ولا هو راه عارف روحو بلي القيمة تاع التدريب صعيبة، صعابت عليه في l'Afrique، صعابت عليه في l'Afrique، راه عارفها مليح. راني عاقل عليه، قلت له يا ودي واخا ساعة عندك 47 عام، اجبد روحك، روح اقرا، عند غوارديولا، روح اقرا عند غوركيف، روح اقرا، كون روحك 3 سنين وعاود ولي قضب نادي في الجزائر ولا في تونس ولا في المغرب ولا في مصر ولا لازم لك في l'Afrique، لازمك تعاود تولي قضب نادي في افريقيا اللي يلعب Champions League. فما كنت تشوف خدمتك كي دايرة. سعدان 86 منا من الجزائر، خرج من الباب الضيق، راح في السكات، قضب الرجاء البيضاوي، جا منا ربدها القوطي، ربده من عاود رد الروح الاعتبار منا من الجزائر. انت تنجم ديرها فيك، بصح روح اقرا. على مين خسرت انا؟ نهار اللي خسرت مع غينيا استوائيه قلت لك يا ودي حبس، لا بغات Coupe du monde جاية حبس، غادي ما دير والو. روحوا شوفوا الفيديو مع غينيا استوائيه، قلت لك Coupe du monde وما دير والو، حبس راهي هربت لك. لا الناس قالوا لك لا انتم تكرهوه، يا ودي ماشي نكرهوه، ماشي باغي منا القدام يتعاير في les stades، خاطر يبقى ولد بلادي تغيرني، انا مانيش باغية منا القدام يتعاير. واش راني باغي هذو الشيات اللي راهم يشيتوا له يدوروا عليه يعايروه، وهما يدوروا عليه. عقلوا عليها مليح، راني نقول لكم، نبدا لكم نعقل لكم. لا عليكم Coupe d'Afrique اللي فاتت، اللي كان يقول خط احمر مومن، قال لك لا لازمنا ضخ دماء ولازم يسمع. بوكلبا كان يقول لهم اللي يهدر عليه اللحم قالوا لهم كاش اللي يهدر، هو واش راهم يغلط. قالوا لا لازم تسمع ولازم لك ضخ دماء جديدة ولازم منا ولازم تتحرك. المخنث كان يقول لهم لا فوتوا كاع الهضرة تاعو، ما تنقصولوش، هذا هو راه يهدر، لازم كي يهدر لازم l'Afrique كاملة تسمع. هو يحكم، هو يجيب لي يبغي ما يجيبش، يبغي يطرد كاع اللعابه، يجي وحده وحنا رانا قابلين. ومن بعد نديرو كيما هكا، لا لازم تسمع. وبونجاح اللي بدا يلعب بسيمانه قبل كان يقول لهم بلي هذو يكرهوا بونجاح والنجاح، ومن بعد نديرو كيما هكا وانت تلعب بونجاح اللي بدا هاو شوية بدل، هو يعرفكم. هذاك طريطري، واحد طريطري فانيك، واحد يقولوا له طريطري ولا ترونك ترانك ولا ما كيعيطوا له، طايح عليه شاف الدعوة ما مشاتش، عاود ولا راه لعبها معاه، ومن بعد يعاود يعطيك. عقل عليها شاني نقول لك يا ودي، عقل عليها مليح شاني نقول لك. حنا هذو ساشيات، هذو ساشيات. هذاك بوكلبا خاطر قال له زطشي كاع الناس يضدك، ومن بعد تسمع هضره بلي غادي يقعد، قال له زطشي رانا كاع معاك. اللي قلبوا هضره، قلبوا ريشه. كونوا رجال، كونوا رجال، كونوا غير شوية رجال، كونوا غير شويه. انا نقول لكم ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، واللي مشي abonné، abonner معنا، وربي يحفظكم خاوتي، صحيتو.